ميني فلوق. صباح الخير عليكم خوتي، كي صبحتوا مزيان؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. الا كنتوا كتشاهدوا الفيديو في الصباح فصباح الخير عليكم، اما الا كنتوا كتشاهدوا في المساء فمساء الخير عليكم. دابا لقيتوني يلاه جيت من الخلا وقلت غنشارك معكم الحياه اليوميه ديالي كيش كدوز في الباديه. انا لقيتوني جبت الحوايج ديالي حيت الصراحه ما لقيت ما نلبس، وقلت نصبن حويجاتي ونديرهم ما حدا الشمس كاينه باش يبسوا دغيا. جبت الماء، عمرت الماكينه ديالي، دابا كنختار الحوايج باش نديرهم في الماكينه وغنخدمها ونخليها حتى تسكت على خاطرها، حيت كندير لها جوج المرات كنخدمها باش الحوايج كيخرجوا مزيانين وما فيهم لا طبايع لا حتى شي حاجه. هنا مشيت جبت البانيو باش نعمرو بالماء، باش ملي كيخرجوا الحوايج ضروري كنشلوهم اخوتي في الماء اللي كيكونوا نقيين، حيت الماء اللي كيكونوا فيهم الحوايج كتكرفسوا شويه كيتلوثوا. هذا علاش ضروري خاصنا نشلو الحوايج ديالنا باش كيخرجوا بالريحه زوينه ونقيين. هنا لقيتوني سكتت الماكينه وجيت وكنعصر كل نصكم، كنعصروا السروال كنعصرهم وغير يمكن لي كنحطهم في البانيو، وداك الساعه عاوتاني كدوز المرحله ديال عاوتاني كنشلوهم مزيان تمايا وغير يمكننا نديروهم في النشاف باش ينشفوا. هنا لقيتونا كنعصرهم، درتهم في البانيو وكنجبد بالواحد وكنعصرهم مزيان وكنديرهم في النشاف ديالي باش نشفهم مزيان ونديرهم في الشمس باش ييبسوا وفي العشيه يكونوا واجدين. هنا درتهم في النشاف وخدمت النشاف ديالي وخليته يخدم، وبعد ما سكت النشاف ديالنا دابا غنجبدوا الحوايج من النشاف. والصراحه كيخرجوا اخوتي يابسين بلا ما ديرهم في الشمس، يمكن لك تلبسهم هكا ضروري خاصنا نديروهم في الشمس باش ييبسوا شويه وداك الساعات ندخلوهم بحالهم. هنا لقيتوني اخوتي جيت وسط الدار وكنشر كل حاجه كنشرها بحدا، نصكم بحدو، الصراول بحدو، داكشي اللي حقو طريقو. الانسان ضروري ينظف الحاله ديالو ودائما يكون راجل بمعنى الكلمه. ماشي شفتوا واحد الانسان كيصبن حوايجو قال لك كيدير ميني فلوق ولا كيدير روتين اليومي. راه اي واحد اخوتي خاصو يكون كيصبن حوايجو وكيديرها مسطه، يصغب الغدر راسو، يدير اي حاجه راسو باش فيما مشى كيكون موقد براسو. هنا بعد ما سالينا من التصبين ديال الحوايج ديالنا مشيت نجيب الطويرين ديالي، لقيتهم الصراحه مكرفسين بزاف وقلت ضروري حتى هما ننظف لهم مقفز ديالهم ردوه عامر بالزبل. هنا خرجت واحد البليصه حدا الدار باش نكرد ديك الزبل اللي عندهم تقريبا شهر ما ديتهاش فيه مع التمر اخوتي. كنمشي للجبال وراكم عارفين ما كنساليش، هذا علاش لقيتهم الصراحه مكرفسين داك اقفز ديالهم وخرجتهم لبرا باش نخرج ديك الزبل اللي كامل. لقيت تقريبا هازين طون ديال خشيش للداخل وبلا تكرفس ديالهم هما. هنا بعد ما سالينا وخوينا قفز من داك الزبل اللي عندهم فيه وكرطنا ديك اللاطه ديالهم، دابا غنهزو قفيز ديالنا باش ندخلوه بحالو. هذا بروط اخوتي تقريبا كسبته في 2018 وتقول واش بغا يولدوا كلهم زدقوا عقل. عييت ما نبدل، كنجيب له كل مره كنجيب له مراه جديده ما بغاش يولدوا، قلت لهم تما هكاك خليكم عا تاوتوا بركه، ما عندي شي ما ندير بالولده ديالكم، عاون نسوني في الدار. هنا سالينا وعلقناهم في بلاصتهم. هنا لقيت الوالده وجدت لي كاسكروت. ضروري اخوتي حنا في العشيه جباله معروفين بكاسكروت، الا ما كتش القهوه راه ما كاين والو. هنا غنجلس وغنقول بسم الله ونديروا كاسكروت ديالنا. اجو مرحبا بكم اخوتي اللي بغى يدير كاسكروت معنا ديال الناس الجباله مرحبا به على الراس والعين. وهنا الاخوان قبل ما نسالوا الفيديو ديالنا ما تنساوش اخوتي اللي خاصو الزيت طبيعي على حقه وطريقه، العسل، الخليع البلدي، السمن البلدي، الحبوب، اللقاح، الزيتون الاسود، الزيتون الاخضر عند الاخ الصديق محمد الرويجل ولد بلادي اللي كيبيع هذا المنتوج ديال البلاد. صراحه الكارموس اللي خاصاتك كاينه عنده. هذا هو الرقم ديالو التليفون اللي دايرو على التصاور ديالو، اللي خصو شي حاجه يتواصل مع اخوتي ويقول له جيت من طرف جبيلو. هادشي اللي كاين اخوتي. وهنا غيسالي ميني فلوق ديالنا. تحياتي خاصه اخوتي المغاربه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وتحياتي خاصه اخوتنا الجزائريين وكاع الدول العربيه اللي كتشاهد يوميات جبيلو. تحياتي خاصه لهم من عاصمه بني زروال اقليم تاونات. كنحييكم بهاد ميني فلوق.